بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طالبات، إننا قد بدأنا كتابا جديدا في اللغة العربية، وهي قواعد الإملاء. كما شرحت في درس مما سبق أن الطالب أو الطالبة عندما يلتحق أو تلتحق بأي مدرسة من مدارس اللغة العربية أو بأي معهد من معاهد اللغة العربية ليتعلم اللغة العربية، فهو يتعلم في اللغة 5 أشياء معظمها، وهذه القواعد بعضها تدرس مستقلة ومرتبة في كتاب واحد أو في كتاب مستقل لها لتلك المادة، ولكن بعض القواعد تأتي منتشرة ليست مرتبة، والمعلم يدرس ويعلم التلاميذ قواعد أثناء الدراسات. مثلا لو جلستم وجلستن في درس التفسير، الأستاذ يشرح لكم آية ما، يدرسكم ويعلمكم قواعد المفردات، وفي بعض الأحيان قواعد النحو، وفي بعض الأحيان قواعد الصرف، وفي بعض الأحيان قواعد أخرى. هذه كلها تأتي منتشرة، ولكن لا بد أن يفهم الطالب عندما جلس في أي صف أنه يتعلم هذه القواعد والمواد التي ندرسها في القواعد، أو القواعد التي ندرسها معظمها 5. الأول هو من قواعد النحو، هذا ندرس عادة كثيرا، فأنا ألخص لكم ولكن اليوم تلك القواعد. وهذه القواعد كما ذكرت هي 5 معظمها. القاعدة الأولى نذكرها، وهي قاعدة النحو أو قواعد النحو. وما هي قواعد النحو؟ قواعد جمع قاعدة، قاعدة معنى أصول، صحيح؟ قواعد النحو معنى ضوابط النحو وأصوله، صحيح؟ فندرس في قواعد النحو ندرس إعراب الكلمة، فقط إعراب الكلمة. يعني هذه القواعد، قواعد النحو تتعلق فقط بإعراب الكلمة، بشكله وبإعرابه. والإعراب كما تعرفنا جيدا كم إعرابا؟ كم إعرابا عندنا؟ 3. نعم 3، وهي الرفع، النصب، الجر. والنصب، الرفع، الجر، هذا الإعراب يأتي إما بحركة أو بحرف. مثلا تستطيع أن تقولنا كتاب أو قلنا الكتاب، ثم تستطيع أن تقولنا في بعض الأحيان كتابا، أو إذا أدخلت لام التعريف عليها الكتابة، أو في بعض الأحيان تقرأنا كتاب، أو إذا أدخلت ألف لام التعريف الكتاب. مفهوم هذا؟ نعم. ولكن هذا الإعراب لا يأتي بالحركة فقط، يأتي بالحرف أيضا. مثلا شكل الكلمة آخرها يتغير بحرف أيضا. مثلا خذنا مثال كلمة زو أو مثال كلمة أب.
للأب نستخدمها على ثلاثة أنواع مستقلة فيقبل الإعراب ثلاثة ظاهرية تستطيع أن تقول هذا أب دعوت أبا ذهبت إلى أب ولكن إذا أضفتها يعني هذه الكلمة إلى نفسك فتقولين أبي يبقى دائما على إعراب على شكل واحد تقول جاء أبي أنت جعلت أب هناك مرفوعا ولكن أضفتها إلى نفسك فقلت ماذا جاء أبي دعوت أبي مررت بأبي أو ذهبت إلى أبي فأبي في جميع الحالات مفهوم. والثالث هي إذا أضفتها إلى غير يا المتكلم فأنا إذن لا يأتي إعرابه بالحركة صحيح بل يأتي بالحرف. مثلا تستطيع إذا قلت مثلا عندك أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه مثلا نقول جاء أبو بكر الصديق رضي الله تعالى إلى رسول الله فتستطيع أن تقولنا جاء أبو بكر الصديق. من أين جئت بهذا الواو؟ إعرابا صحيح يظهر إعراب يعني الرفع جاء فعل وأبو فاعل مفهوم. فقلتن جاء أبو بكر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء أبو بكر رضي الله تعالى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو في حالة النصب تقولنا دعا النبي صلى الله عليه وسلم أو طلب دعا من طلب النبي فالنبي هناك فاعل الجملة تقتضي أن تأتي بعدها بمفعول له فجعلت مفعول به بمفعول به فجئت بأبا بكر مفعول فتقولين دعا النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر. الآن لا تقولين أبو بكر بل تقولين أبا بكر. دعا النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر. لماذا؟ لأن كلمة أبا بكر جعلتها منصوب مفعولا به فهو منصوب وعلامة نسبه فيه وجود الألف هناك فجاء هذا علامة النصب. أو تقولين مثلا أو تقرأين في بعض الكتب هذه الجملة سمع النبي صلى الله عليه وسلم أو ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر صحيح ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى أنت استخدمت كلمة أبا بكر أو أبو بكر بعد كلمة إلى فلا بد أن تكون مجرورا فلا تستطيع أن تكون أبو بكر أو أبا بكر بل تقولين أبي بكر. ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر فهناك استخدمت كلمة واو وكلمة ألف وكلمة يا صحيح بألف بكلمة أب أنت استخدمت حرف واو حرف ألف حرف يا مع كلمة أب يعني أبو بكر أبا بكر أبي بكر وجعلتها إعرابا فيأتي الإعراب بالحركة كما تقولين كتاب كتابا كتابين ولكن في بعض الأحيان يأتي الإعراب بالحرف صحيح. فهذه القواعد تتعلق بالنحو هذا تدرسنا كلها في النحو مفهوم هذا. والثاني القاعدة المشهورة التي نتعلم أو يتعلم الطالب أو تتعلمنا أنتن في أي مدرسة أو معهد وهي قواعد الصرف. وما هي قواعد الصرف؟ قواعد الصرف ماذا نفعل في قواعد الصرف؟ الصرف من التحويل والتغيير. تحويل تغيير تفهمنا؟ نعم يعني في الصرف ماذا ندرس؟ تحويل الكلمة من حال إلى حال آخر مفهوم؟ أو تغيير الكلمة من حالة إلى حالة أخرى. مثلا خذ مثال كلمة مثلا كلمة كتب قلت كتب حامد درسا أو كتب علي درسا ثم تستطيع في محل آخر تستطيع أن تقولنا يكتب علي درسا من كتب جعلت يكتب صحيح.
أو في بعض الأحيان تقولين كتبنا، جعلت أضفت فيه نا، صحيح. أو في بعض الأحيان تقولين كاتب، تقولين حامد كاتب. أو تقولين في بعض الأحيان من كتب جعلت مكتوب، هذا هو مكتوب، صحيح. مفهوم هذا؟ وفي بعض الأحيان تستطيعن أن تغيرن وتحولن الكلمة من كتب، من يكتب، من أكتب، من كاتب، أو من مكتوب جعلتها مكتب. مثلا مكتب، أنت وضعت كتابك على المكتب فقلت مكتب هناك. فماذا فعلت؟ في علم الصرف ندرس هذا. لما نجعل من كتب يكتب، ومن يكتب أكتب، ومن أكتب كاتب، ومن كاتب مكتوب، ومن مكتوب مكتب، أو من مكتب مكتب، أو هكذا. مفهوم؟ أو كتابة. فهذا هو تحويل الكلمة وتغيير الكلمة من حالة إلى حالة أخرى. ندرس هذا كلها في قواعد الصرف. والثالث القواعد التي ندرسها وهي قواعد البلاغة. ندرس قواعد البلاغة. ماذا ندرس في قواعد البلاغة؟ في قواعد البلاغة ندرس 3 أشياء معظمها. الأول يعني أنت استخدمت مثلا في البلاغة قلت كتب، نفس الكلمة، انظري نفس الكلمة كتب. ما معنى كتب في أردوية؟ لكنا. وفي إنجليزية to write. ولكن في بعض الأحيان لا تقولين كتب أو يكتب للكتابة، بل تستخدمين كلمة سطر، كما قال الله تبارك في كتابه الكريم نون والقلم وما يسطرون، معناه يكتبون. فلماذا قال هناك الله تبارك وتعالى يكتبون وفي بعض الأحيان يعني يسطرون، ما قال يكتبون؟ ففي علم البلاغة ندرس لماذا نستخدم كلمة خاصة في محل خاص أو في مكان خاص. مفهوم؟ ولدينا كلمات كثيرة، مثلا رسم إذن، صحيح؟ تستطيعين أن تقولن رسم حامد، أين تقولين رسم؟ وأيضا نقول في بعض الأحيان خط، هو خطا جيدا، صحيح؟ فكلمات كتب، كلمات سطر، كلمات رسم، كلمات خط، هذه الكلمات كلها تدل على الكتابة، ولكن مهول استعمالها مختلفة. هذا ندرس فقط في البلاغة. والشيء الثاني الذي ندرسه هو في علم البلاغة والمعاني، وهي استخدام واستعمال الحروف. تسمينها ماذا؟ الأدوات. نعم، الأدوات. مثلا خذي مثال كلمة با. كلمة با حرف جار نستخدمها في 14 معنى. في 14 معنى. كم معنى؟ 14 معنى. مثلا تستخدمينها باء الجارة، في بعض الأحيان تستخدمينها للاستعانة. الاستعانة معنى حصول، طلب المدد، طلب العونة. تقولين مثلا كتبت بالقلم، صحيح؟ تقولين كتبت بالقلم. إذا قلت كتبت بالقلم فهذا استعنت من الكلام للكتابة، فهذا الباء هو للاستعانة. أنا كتبت بالقلم، ما معناه؟ يعني أنا كتبت هذا، ولكن كتبت بمدد وباستعانة القلم، فاستخدمت كلمة با هناك في معنى استعمال. أنا لا أعلمكن هناك استعمال، أنا أشرح فقط، يعني يأتي هذا كلها ندرس في علم البلاغة. أين نستخدم با في أي معنى؟ أين نستخدم واو وفي أي معنى؟ وإلى متى، من أين يأتي للإضافة، متى يأتي للتمليك. مفهوم هذا؟ وأيضا ندرس في علم البلاغة في قواعد البلاغة تحويل العبارة من حال إلى حال آخر لحصول معنى خاص. مثلا نقول في بعض الأحيان نقول
جئت صباحا، جئت صباحا، فيعترض عليه شخص أو ينكر، فأقول صباحا جئت، أنا قدمت هذا كلمة صباح على جئت لحصول معنى خاص، لتأكيد أو أي شيء آخر. وعندما تتلون القرآن الكريم فتجدن هناك في التقديم والتأخير في الفاعل والمفعول به وغير ذلك، تقديم والتأخير، هذا كلها يكون ويصدر لحصول معنى خاص. والرابع، يعني القاعدة الرابعة يدرس الطالب وهي قواعد النطق. قواعد النطق، مثلا أنت درست أن الضمير هم يأتي للجمع، يأتي أم لا؟ يأتي للجمع، هو ثم يأتي ثم يأتي هم للجمع، هو للمفرد وهم للجمع. فهم كم حرفا في؟ اثنان، ها وميم، تجدين ميم ساكنا، ولكن في بعض الأحيان نغير هذا السكون إلى ضمة. مثلا عندما تقولين تأتي كلمة هم وبعده حرف معرف بأل، مثلا تقولين المفلحون، إذا قلت هم فتقولين مفلحون، هم مفلحون، ولكن إذا أدخلت ألف لام على مفلحون فتقولين المفلحون. الآن لا تنطقين الكلمة هم المفلحون أو هم، تقولين هم المفلحون. يعني أنت نطقت الكلمة هم ماذا؟ ساكنا أو مرفوع أو ساكنا أو مضموما. هذا كلها ندرسه في قواعد النطق. أو كلمة من، نون ساكن أو متحرك؟ ساكن، ولكن إذا أدخلت كلمة المعرف بأل بعدها فلا تستطيع أن تقول من أو تقول المسجد، من المسجد، فلا تقولين من المسجد بل تقولين من المسجد. أنت نطقت الكلمة الآن متحركا، حركت الكلمة من السكون إلى الحركة وهي فتحة من الكلمة. فأي قاعدة وراءه إن الأساتذة والمعلمين يشرحون للتلاميذ هذه الأشياء في الصف. هناك مثال آخر وهي مثلا من حرف استفهام، من في الأردية من كون، من هذا ساكن، ولكن عندما تأتي بعده حرف معرف، لفظ معرف بأل، فلا تستطيع أن تقولنا من، تقولي مثلا الرجل، من هذا الرجل، تقولي من ويأتي بعده الرجل معرفا بأل فتقولي من الرجل. في أول غيرت سكون إلى ضمة، في ثاني غيرت سكون إلى فتحة، وفي ثالث صحيح غيرت السكون إلى كسرة، فلها قواعد، أليس كذلك؟ هذه يشرح الأستاذ أثناء الدراسات ويعلم التلاميذ من قواعد النطق. ثم يأتي قواعد الإملاء أو قواعد الكتابة، قواعد الإملاء أو قواعد الكتابة سندرسها إن شاء الله في درس آخر. انتهى. طيب، والسلام.